أنا لا أحفر إلا باسمك المكتوب في قلبي، وتعطي ما يدوم صمته، يبدأ الأفق وتنهار الغيوم من عيون كان يخفيها عن القلب الظلام. كنت تبكين وكانوا يرقصون، كنت تبكين على النيل ويبكيك الفرات، كل شيء يرسم اللعنة فوق الكلمات. حين فات مدك الشاهق فات. يصف لقظتهما معي، قال دخل علي شاب عسكري اسمر ووصف عسكري سفير شعرا جميلا وكتب مقدمه نازفه بديوان الاول وشم على فغنت خلفهم كل الجنود قصيدة كانت رصاص الريفة والنار زمار بلدته آتت إليه تهيئي للقرار آتت إليه تهيئي للقرار أعلم فمني سوف أحكي لك أخبار الأمور وكيف تم النص أعلم أن قبلتك القرار وأن وجهك قبلتي وثني أن نقتحم هذا الخط الرهيب وبه أعداد مهولة. هذه واحدة من معجزات الجيش المصري، وأنا أعتقد أن هناك نقطتين أساسيتين طبعا محدش انتبه لهم هما سبب النصر. كلما تغتاب مصر يرد غيبتها شهيد، كلما نضب الجنان يفيض من دمه نشيد، يا مصر لم نسكن ركوعك انما انت التي سكنت دماءنا.